صباح الخير، يا رب تكونوا بألف خير. هنعمل النهاردة فطيرة الجلاش بالبسطرمة. الطريقة دي مختلفة شوية عن التقليدية، دي طريقة سهلة وبتخلي الجلاش طري ومورق، وبتطلع من تحت زي من فوق، السوا بتاعها جميل. شايفين؟ فطيرة طرية، فطيرة حلوة جدا. المكونات بقى: معانا لفة جلاش، ومعانا بسطرمة، وجبنة موتزاريلا، وجبنة تركي أو شيدر، وزيتون، وفلفل أخضر أو ألوان. وهنعمل بقى الخليط بتاعها مختلف شوية. معانا بيضة، وكوباية زبادي، وكوباية لبن، وكمان معانا نص كوباية زيت على سمنة، أو سمنة بس، أو زبدة، الموجود المتاح. بنجيب البيضة ونحطها في بولة ونربها كويس أوي، ونحط معاها رشة ملح ورشة فلفل أسود، وهنحط الزبادي ونقلب كله مع بعضه، ونحط اللبن، وكمان هنحط نص معلقة بيكنج باودر. ليه؟ بتخلي الورق ينفش ويبقى مورق. وهنحط نص كوباية السمنة، أو السمنة والزيت أو الزبدة، قلنا الموجود عندنا. وبنرب كويس قوي ونقلب كويس قوي لغاية ما كله يختلط مع بعضه، وبنسيبها على جنب. بنجيب بقى صينية، بنجهز صينية ندهنها كويس قوي بالسمنة، وبنجيب لفة الجلاش، ونبتدي بقى نرص بالتدريج كده. بنحط الأول في الصينية ورق من تحت، ونحط بقى من الخليط اللي احنا مجهزينه، وبعدين نبتدي بقى نحط نص الورقة جوه ونص الورقة بره، نص الورقة جوه ونص الورقة بره، ونحط من الخليط جوه بس ما نطحنش الأطراف عشان ما تتبلش. ولما نقلبها يعني نرجع نرصها تاني لجوه، مش هنعرف، لأن احنا بتبقى طرية. فاحنا هندهنها لما نبتدي نقفل، نحطها في الصينية من جوه يعني. يبقى دلوقتي هنحط نص الورقة جوه ونص الورقة بره، هنحط التشريبة ديت أو المحلول اللي احنا عملناه ده من جوه بس بين الطبقات. كل طبقة نحطها هنحط فيها، ندهنها رشة كده من الخليط اللي احنا عملناه بالشكل ده. نفضل كده عاملين بالشكل ده، نص جوه ونص بره، ونحط من الخليط اللي احنا مجهزينه. يبقى نحط الحشوة اللي احنا مجهزينها معانا، حطينا فلفل، حطينا بسطرمة. طبعا احنا متاح قدامنا اي حشوة: بسطرمة، سجق، لحمة مفرومة، جبنات باكس، اي حاجة الموجود عندنا. شوية زيتون، شوية جبنة رومي أو جبنة تركي أو شيدر، أو قريش كمان حلوة جدا. أي جبنة موجودة عندنا، وشوية موتزاريلا. وخلاص حطينا الحشوة، نبتدي بقى نقفل. ناخد نص الورقة اللي كانت بره هنحطها جوه، ناخد بالتدريج، ناخد من اللي قدامنا، من اللي فوق مش من اللي تحت، واحدة واحدة، ونحط بقى من التشريبة أو من الخليط اللي احنا مجهزينه. ده اللي بيخليها بقى طرية جدا، فطيرة طرية، غير الجلاش التقليدي خالص. نبتدي من القريب للبعيد، انا اقصد يعني الورقة اللي قدامنا نحطها لجوه، مش ناخد من تحت، ناخد من اللي قدامنا من القريب للأبعد، وهكذا لحد ما نخلص كل كمية الجلاش حوالين الصينية داير الداير. من بره لجوه، وندهن من الخليط ونشربها يعني من الخليط اللي احنا مجهزينه. وبعدين نقوم عاملين بقى ايه؟ مقطعينها بالشكل اللي احنا عايزينه. انا هقطعها مثلثات، انت عايزه تقطعيها مربعات، مربعات براحتك. لو كانت الصينيه مثلا مربعه، بس بما ان انا بقول فطيره فعايزاها الشكل المدور ده، فبقطعها مثلثات. وبعد ما بنقطعها بيكون فاضل شوية من المخاليط اللي احنا كنا بنتنوا بيها او بنشربها بيها، بنحطه برضو. يعني الكمية دي مناسبة جدا، هي مش كتير، هي كده حلوة جدا عشان تطلع طرية ومورقة. بعد ما بنقطعها نقوم حاطين بقى شوية حبة بركة، شوية سمسم، لو متاح يعني. لو مش موجود برضو هي كده تمام قوي. وبعدين بنحطها على الفرن الأوسط بقى في درجة حرارة 170، لمدة من نص ساعة لساعة إلا ربع. بنلاقيها في الفرن ارتفعت كده ونفخت، ده دليل ان هي مورقة جدا ومتشربة كويس قوي. بعد ما بتاخد بس قلنا ساعة الا ربع. لو كانت خدت لون من تحت بس ولسه من فوق، بنديها شواية. وخلاص على كده. كده انا خلصت الفيديو بتاعنا النهاردة.
يا ريت بقى اللي لسه ما اشتركش في القناة يشترك ولايك الفيديو لو عجبكم.